السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالناس المشاهدين ديال قناة إسراء، مرحبا بكم معنا. نتمنى من الله اللي كيشاهد هذا الفيديو هذا يكون بصحة جيدة وسلامة الوقت ان شاء الله باذن الله. على بركة الله اليوم غادي نشرح لكم الطريقة ديال العبار ديال الخضار وشحال ديال لي باغ في كل خضرة. المهم انا درت الخضار اللي هي ديما موجودة في الموسم كامل، يعني في العام كامل كاينه، واللي ديما كتكون في اي دار. يعني ما بديتش لكم بالخضره اللي مستحيل اننا نلقاوها الا في الاوقات اللي هي تكون فوقيتها. درت لكم الخضره اللي موجوده في العام كامل. المهم غادي نعبر لكم كل حاجه بشحال ديال لي باغ فيها. هادي درت لكم الخضر اللي هما يعني ديما كاينين. بديت بخيزو فيه 100 غرام. هاد 100 غرام هادي الا عبرناه زين خيزو درنا فيه 100 غرام يعني كتعطينا اون باغ. الكورجيت فيها 45 غرام يعني اون باغ. القرعه الحمراء فيها 45 غرام فيها اون باغ. الفلفله فيها 70 غرام. البطاطا فيها 20 غرام. مطيشه فيها 90 غرام. البصله فيها 45 غرام. هاد الخضره كامله عبرت لكم باغ كل حاجه شحال كيساوي اون باغ. يعني الا بغينا ندوبلو مثلا بانت لينا هاد الخضره هذه اللي حنا غنطيبو ما غتكفاش ولدنا ولا بنتنا، يعني غندوبلو هاد الخضر هذا. مثلا بغيت نزيد انا في خيزو 100 غرام ما كفاتنيش، بغيت ندوبل هاد المقادير على جوج. الا جيت دوبلتهم على جوج يعني خصني يكون عندي 200 غرام. 200 غرام ديال خيزو. هاد 200 غرام هذه كتساوي جوج ديال لي باغ، يعني لا دوبلتها. بغيت مثلا ندوبل البطاطا بانت لي 20 غرام قليله، بغيت ندوبلها مثلا على 3 يعني كنديرو 20 في 3 كتساوي 60 غرام ديال البطاطا كتعطينا 3 ديال لي باغ. يعني 3 ديال لي باغ وجوج ديال خيزو ها هما 5 ديال لي باغ. بغينا ندوبلو مثلا الفلفله، درنا الفلفله حيت كتعطي شويه تبارك الله بزاف، يعني 70 غرام كتعطي كونتيتي اللي هي شويه كثيره. بغينا نديرو 140 غرام يعني جوج ديال لي باغ ديال الفلفله، يعني خصنا نضربوها في جوج. 140 يعني جوج ديال لي باغ ديال الفلفله. المهم انا غنعطيكم دابا نعبر الخضره قدامكم باش تشوفوا اشنو كاين. غنبدا بمطيشه. بسم الله. هانتوما كما كتشوفوا في الميزان المطيشه عندي فيها 90 غرام. 90 غرام في مطيشه، ها هي 90 غرام. دونك هنا حيت هاد المطيشه هادي كتعطيني اون باغ. انا حيتها. بغيت نعبر البصله عندي فيها 65 غرام. دونك كندير البصله. هانتوما كما كتشوفوا 65 غرام ديال البصله يعني اون باغ. دابا بغيت ندير خيزو. عندي خيزو جوج خزويات نقيتهم، هادو كيعطيو 100 غرام. يعني خيزو تبارك الله راه شويه تيعطي كونتيتي اللي هي كثيره. ها هي 100 غرام ديال خيزو. 100 غرام. كورجيت كتساوي 45 انا عطاتني 90 غرام هنايا، يعني دوبلت المقادير ديال الكورجيت. عطاتني 90 غرام. 90 غرام ديال الكورجيت. غادي نشوف القرعه الحمراء شحال فيها. القرعه الحمراء حتى هي فيها 90 غرام. 90 غرام يعني جوج ديال لي باغ. البطاطا هنا خديت بطاطا باش غادي نعبر هاد البطاطا هادي نقيتها غادي نعبرها. البطاطا هنا عطاتني انا 100 غرام. بطاطا 100 غرام بمعنى انه فيها 5 ديال لي باغ، حيت بطاطا كل غرام فيه كل باغ فيه 20 غرام.
كتبقى ليا الفلفله هنا غادي نعبرها. هنا جاو جوج فلفلات، يلاه عطاتني 70 غرام ديال الفلفله. 70 غرام ديال الفلفله بمعنى انه باغ وحده. هادو جوج فلفلات اللي نقيت وغسلت عطاوني 70 غرام، يعني باغ وحده ديال الفلفله. هانتوما دابا كما كتشوفوا نحاول انني باش نشرح لكم. هانتوما كما كتشوفوا دابا عبرت خيزو عطاني 100 غرام، يعني 100 غرام فيه واحد خيزو. الكورجيت 90 يعني باغ وحده كتساوي 45، انا درت 90 عطاتني جوج ديال لي باغ. القرعه الحمراء عطاتني جوج ديال لي باغ. عندك الفلفله عطاتني باغ وحده، البطاطا عبرت فيها 20 غرام، يعني عطاتني 100 غرام، يعني 5 ديال لي باغ. مطيشه عطاتني باغ وحده. البصله عطاتني باغ وحده.
Do you wanna know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and I'm smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align, and it feels so bright. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know.